مسابقة المزمار الذهبي. اطرب تؤجر. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام في كل مكان، وأهلا مع حلقة أخرى جديدة ومتسابق آخر في مسابقات الفجر الفضائية. تفضل عرفنا بنفسك. اسم محمود محمد عبد الفتاح إبراهيم، محافظة الشرقية، مركز كفر صقر. المسابقة المزمار. مرتب ومجود يا محمود؟ مجود إن شاء الله. طيب. رقم الاستمارة 248. تفضل يا محمود، استعذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن ليس للإنسان
وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا صدق الله العظيم. شيخ محمود محمد عبد الفتاح، أحسن الله إليك. ترى هل أعجبنا بجمال أدائك وإتقان أحكامك وانسيابية قراءتك، أم أعجبنا بمن قرأت له؟ أنا لا أدري، أم أعجبنا بالاثنين؟ على كل حال أنت محال إلى الشيخ طه ليبدي الرأي في أحكامك. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ محمود محمد عبد الفتاح، دعني أقول الشيخ أبو العينين الشعيشع، لأنه يعني قلد مدرسة قل وندر من يسعى فيها أو يتكلم فيها أصلا. الشيخ عبد العينين الشعيشع بارك الله فيه وبارك في عمره، يعني لم يجد أحدا يقلده. هو نفسه قال ما وجدت أحدا إلا واحد بس فقط، كان أعرفش في إيران ولا في الشام واحد كان بيقلده. في مصر ما قلده أحد، لكن اليوم يعني رزقنا الله سبحانه وتعالى بالشيخ محمود الذي قلد الشيخ أبو العينين الشعيشع، وطبعا يذوق طعم الشيخ من يعرف الشيخ، خد بالك. وطبعا الحضور طبعا أهل القرآن وعارفين من هو الشيخ أبو العينين الشعيشع. طبعا الشيخ محمود رجل مجيد متقن للأداء القرآني وأحكام التجويد، ولكن هي مش أخطاء، لكن أنا كأني أرى أن الفم مغلق نظرا لأنك تقلد الشيخ. هل كلامي صحيح؟ أنت طوعت الفم لبعض الحروف. معايا يا شيخ محمد عبد الدكتور؟ اللسان يعني عفوا الفم مغلق يعني عشان تطوع به الأداء للشيخ الذي تقلده، أليس كذلك؟ بلى، نعم. لكن على العموم قراءتك غاية في الروعة وغاية في المتعة، بارك الله فيك وجزاك الله عنا خيرا. شكرا للشيخ طه. الشيخ محمد يحيى. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. فضيلة الشيخ محمود محمد عبد الفتاح، صراحة أمتعتنا والله جميعا وأثلجت صدورنا. هو التقليد مش مطلوب ماشي، لكن أنت لو ما فيش عندك إمكانيات عالية ما كنتش تقدر تقلد هذه المدرسة يعني مش هنقول الصعبة، النادرة، لكن إمكانياتك وأدائك وتعبيراتك وتنقلاتك المعقولة والمنطقية خلتك تقدر فعلا تنتج هذا الأداء الذي أرضى الجميع بشهادة الجميع. فلحد كده ما شاء الله ربنا يفتح عليك، لكن أطلب منك على الجانب الشخصي إنك تحاول توسع دائرتك شوية، تبدع أنت بقى. يعني إحنا فضيل الشيخ أبو العينين الشعيشع أطال الله في عمره رجل صاحب مدرسة فريدة، وما شاء الله يعني كما قال فضيل الشيخ طه قلما يتطرق أحد إلى تقليد هذه المدرسة أو الاقتداء بها لصعوبتها وليس لقلة شأنها، لكن أنت وفقت في هذا الشيء. لكن إحنا عايزين إن شاء الله بعد عمر قصير نسمع فضيلة الشيخ محمود محمد عبد الفتاح صاحب مدرسة مستقلة وأداء جميل، لأن إمكانياتك إن شاء الله تؤهلك لكده. فجزيتك خيرا ووفقك الله. طب معلش في طلب بسيط يا شيخ. اتفضل. معلش الدكتور، أنا عايزك يعني طبعا أنت طبعا كل المقاطع بتاع الشيخ أنت أكيد حافظ صح؟ بأدائه صح؟ عايزك تجيب لي حتة من سورة القصص. وقالت إيه؟ امرأة فرعون قرة عين لي ولك. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. يا سلام يا سلام. قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن
شكر الله لك وجزاك الله كل خير. شكرا لكم أيها المشاهدون الكرام، نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.